هذيك المنظمة العامة ديال حرب الفساد. انا فاش تعطيت للنصب في سنة 2023، 2023 فاش تعطيت للنصب، ياك انت المنظمة العامة لحرب الفساد، ها الفساد ها هو. تعطيت للنصب، نصب عليا واحد السيد في العيد الكبير، عيد الاضحى، وصاحبي للروح قلنا ماشي مشكل، دابا انت منظمة العامة للفساد ياك. مني مشيت للمحكمة نتقيد المقال ديالي، قالوا لي سير في الدار البيضاء، قالوا لي هبط للرباط، فين ساكن هو في الرباط، هبطت للرباط، هبطت عاوتاني للرباط، قال لي فين ساكن انت؟ قلت لهم في فاس. هذاك السيد اللي دير بيه شي فين ساكن؟ قلت لهم في الرباط. قال لي طلع للرباط. قلت لهم خليت الله سبحانه وتعالى. دابا انت منظمة لحقوق الانسان، فين هو الحقوق؟ ها انا تعطيت للنصب، يلا وريني حقوق الانسان. دابا انا تعطيت للنصب، دا لي 84000 ريال، عطاني 500 درهم، بقات عنده تقريبا 74000 ريال، حولي ديال العيد كبير. راه كيقول لك الله سبحانه وتعالى لا ينام لحومها ولا دماؤها بل ينال من التقوى. فين هو التقوى؟ التقوى في قلوبنا ولا التقوى غير في جيبنا؟ ها حدو ما هو تيصلي والدينار هنا. حنا كتقول انت المنظمة العامة لحرب الفساد ياك، حقوق الانسان. انا دابا تنشكي لك دابا انت ياك انت ضامن مع هادشي هذا، وانا راه تعطيت للنصب اسيدي. يلا بين لي انت، قول لي شنو كاين، شنو ندير؟ ملي مشيت نديكلاري بهذاك السيد حتى شي واحد ما خدا لي حقي، او قول لي انت شنو ندير. السلام عليكم اخوتي.